نبدو في تستاف ولا نبدو نديرو réaction directe؟ شو شو جماعة باش تشوفوا اوسي ونارين وكاع كاع الجماعة داروا فيديو جديد وانا كنت فيها. جماعة مازال مسته. اش كنتو ما تفرجتوا؟ نتفرجوا مع بعض. انا تبان لي دروك نتفرجوا، نتفرجوا دروك، تفرجوا watch together. نبدو على الله دروك، هيا روح على الله نتفرجوا دروك. يو غدوه. كيفكم حبايبي؟ ان شاء الله تكونوا تمام. رجعت لكم. هاني هاني، شو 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 من البداية، من البداية. كيفكم أنا حبايبي؟ كاين ان شاء كاين الله كاين. تكونوا تمام. رجعت لكم بفيديو جديد. بفيديو اليوم رح نلعب 5 تحديات لنشوف مين احسن، الشباب؟ اعطونا energy. شباب راك فاهم ولا البنات؟ بنات. للتحدي طول الجنة. الاول مثل ما شايفين فوقكم في 25 بالون زهري، هون في 25 بالون ازرق. لما نارين تعد 3 2 هنا يا 1 جماعة صار ما كانت في، صارت بلبلة يعني، ما صارش فاهم، صار في يعني glitch علينا. نبدأ. ونحن الشباب لازم طق البوالين الزرق، البنات لازم طق البوالين الزهريه. واول group بيطق بوالينه رح يفوز. جاهزين؟ جاهزين. يلا let's go. okay 3 2 1. نزلوا البوالين. يا نزلوا روح البوالين. او دوبا. انا ما فهمتش ال concept، يعني ال concept ما فهمته. انا حسبت انه يعني لازم نطق كل الكور، كل البالونات، بس هي التحدي لازم تطق البالونات بس الزرق. شوف كيف قاعد، جبت واحدة صفراء طقيتها. بس شوف هاي واحد. طقيت واحدة orange، done done. صفراء. done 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 done. اثنين اخضر. فكرت بس نطق البوالين ال pink. اي بس ال pink، ربنا كتب انه الزرق بس ما هي ال pink وانا طقيت كل شيء، مش كل بالونات سقطت. أنا بدور كنت على مغوفل يا الزرق، جماعة، ماسك كنت الصفر مغولف. بيعمل له أنا هيك. كمان. okay للاسف النقطة الأولى بتروح لفريق البنات. نروح للتحدي الثاني، يلا let's go. بالتحدي الثاني رح نعرض على الشاشة صور لأشياء بتخص البنات، والمفروض إنه إيه. الفريق الثاني يحجز اشياء تخص البنات واشياء تخص الاولاد. الله كثير easy. صاروا سهلة. حطوا لنا مسكرة، خلونا نحزر. انا يا جماعة لحد الان ما زال ما تكلمت، انا كنت ما فهمتش. اخوي ليه؟ ركز ركز معي، ركز. يعني تعرف ايلاينر مثلا يا اوسي؟ يا جماعة لا يقولوا دخل في شلة دوبي، ما كان لا شلة دوبي لا والو. عرضني اوسي قالت له دير معايا فيديو، راه درت معاه فيديو. شادي شلة دوبي ما جماعة والله ما نفهم انا هاد الصوالح. انا شغل يعرضوني يقول لي دير فيديو، رحت ابو فلا عرض لي درت فيديو، رحت مع ابو فلا. قالوا لنا دير فيديو اوسي، راه دير فيديو، راه درت فيديو مع اوسي. شغل ما كان، ما فهمتش انا هادي شاير. حضروا لنا صور شغلات بتخصهم ونحن لازم نحزر شو easy. ومعكم 30 ثانية تبع، لكل تبع، صورة. تبع. لازم تحزروا الشيء اللي بالصورة شو بيعمل، مو ضروري اسمه. ما زال ما تكلمت يا جماعة، ما تكلمت للحين. دوك هذا التحدي لازم نعرف هادو اشياء بنات، لازم نعرف اول شيء. لحظة لحظة لحظة. سيليكون مشان تلزقي، مشان تلزقي شيء مثلا هون بالنص بتحطي كنت مغوفل جماعة، ما حسيتش. في سيليكون او glue مشان نلزق. لا لا لا، هادو اشياءنا وهم لازم يعرفوا شو هاد الاشياء. وش ده يا اسامة؟ اخوي اخوي تعال. هذا وش ده هذا أنا حاسس حبيبي؟ بدنا ندخلك مع البنات. يا ترى عجبتكم وش ده يا اسامة وقاعد فاهم؟ يا اخي هذا هذا الشيء بنحط على الحيط لحتى يقيسوا التوازن ما بين الاشياء، اذا مايل او طالع او دقيقة نازل. دقيقة دقيقة، أنا أبوي كان يضربني فيها. لا لا لا، ابوه كان يضربه فيها هي. الضرب. هذه زعما صوالح، هادو الاشياء يعرفوهم الرجال، لازم البنات يعني يقترحوا وش هذا، فاهم؟ انت لو قلتيها صح او غلط انت صح. روحي. مرته. مرتي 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 مرتي. هذا زعما لازم يعرفوا البنات وش هذا. والله لو سألت أمي لتعرفها. اللي بعده. بالله عليكم الاسم. ها هي شو؟ شو؟ صح؟ صح. فار، of course فار. اسامة بالله عليك، هدو اباء تاع الشباب. انا كنت ضحكوا. مشان نشد البراغي، بنحطه بالبرغي وبنضل نلفه لحتى يشد. وش اسمه؟ بايكيا. لا حناخذ تصويت انا والشباب. انا ما تعال، انا ما تعال، انا تعال. اقول لا. تعال، انتوا شو رايكم؟ انا ماني فاهم والو شيء، انا ما اقول لا، انا ماني فاهم والو. واللي عجبتني بلال ما عجبتني تا وحده، كل واحدة ورا ربي بتحطها بالمغسلة. ربي يسهلها ان شاء الله. هذا بس لتعرفوا بحطوا لي يشيكوا الزيت بالسيارة. okay. هذا وش هذا؟ وش؟ هذا الزيت بتلزقوا فيه الاسلاك. غير صحيح. غير صحيح، شريط مانع للتسريب. هذا protège. والله انا لكن بعرف العب. هي بحطوها اللاعبين كرة القدم بجرابهم مشان. صحيح. هذا ما ادري وش يا جماعة. هيك تمرين. غير صحيح. هذه بحطوها باخر الاوزان. Premier League. هذا اللوجو لفريق كرة قدم. غير صحيح. دركا. دوكا حنايا غادي يعطونا اشياء، يعني نحن راح يعطونا اشياء بنات لازم نحن نعرفها. انا يا جماعة ما قلت لهم شوف راح تشوف ما ما, ما بدي. شوف هنا كانت في اشي ما حطوه، قلت لهم يا جماعة يعني هذا فخ، لو نعرف اشياء راح نبين gays، فاهم؟ يعني قلت لا ما ادري، خليتهم هم يجاوبوا. تعال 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 تعال. نارين ليش حطيت فيها شو هذا؟ هاي حفارة كوسة. حفارة كوسة احمد. لحظة، تعالوا تعالوا تعالوا. وش ده؟ وش ده يا جماعة؟ خليني اقول رينز eyes، رينز eyes. علاه قلت رينز eyes؟ parce que لانه كانت مكتوبة فوق، مكتوبة رينز eyes. ريس eyes يعني حق العيون. عن جد؟ صح. هاي بتحطوا عليها الاسفنجات عشان تتنظف. لا كمان لا لا. وش هاي؟ سيليكون لتنظيف فرش الميك اب. انتاج ايش في؟ هي اول جواب قلتوه غلط، لحد الان عندكم نقطة واحدة بس. نقطة لأنه من هي اثنين. قلتوها روح. غلط. يلا تعال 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 تعال. خطير. وش ده يا جماعة؟ هاي بتضيق الخواتم الكبار. انت شو عرفت؟ بتضيق الخوات، وش ده بتضيق الخواتم؟ يا جماعة انا ما ادري صراحة. هذه سهلة. عرفت. راح أقول لك وش مكتوب. oh my God، خطيب مشكوك بامره. نارين خطيب مشكوك بامره، what؟ حاطه انت ال step ات. هاي بتنظف الاظافر وبتلمعن. جماعة والله ما ادري انا، هذه عندي قاعد ينقزوا. هذه حق ال هذه اسمع اسمع اسمع. هذا هذه قلت لهم حق حق البودرة. blender، وبي بي يعني بياخذ الميك اب وبيوزعه. غلط. ليك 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 ليك. اسفنجة powder. قال لك يوزع، قلت لك اوسي والله لا بتعرفها خي. والله ما بتعرفها خي. جواب غلط. والله ما كنت فاهم الفكرة، يعني الفكرة حق الفيديو كانت يعني سريعة وما كنت هذه شنطة ارماس. قالوها لي جماعة، هذه جماعة يا جماعة والله قالوها لي جماعة، قالوا لي انها شنطة ارماس، قلتها يا جماعة. هذه يعني مين ما يعرفها يا جماعة؟ مين ما يعرفها هذه؟ انا اعرفها واعرف اهلها. okay، هاي ممثلة كيم كارداشيان. شفطها. صحيح. ممثلة؟ صحيح. ايه صحيح. حلوة حلوة حلوة. هاي شو يا اخوان؟ تعرفوا هذا وش؟ wow guys، شو عرفتكم؟ هاي اللي بتعمل الشعر curly. هذه بتعمل شعر curly يا جماعة، والله ما ادري هذا بارون كيف جابها. السيناريو اللي عم بيصير سيناريو خطير، باقي صورة نحزرها بنفوز، نخسرها تعادل. يلا خلينا نخسرها يا جماعة. ايه انا عرفت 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 انا عرفت. هذه وش ده؟ كيف عرف هذه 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 هذه؟ هيا قولوا لنا، اتحداكم اللي يعرفوا وجده وجده. هيا روح وجده، روح اتحداك هذه تعرفها وجده وجده. قولوا لنا هذا وش؟ غواشه. وش هذه غواشه يا جماعة؟ وش هذه الغواشه؟ بونج بولبينة. هاي بتعمل تحديد لل jawline ولا تحت العيون. يلا يا يلا. شواشه. صحيح صحيح. هذه جماعة يا جواشة تحسوا لاعب كرة قدم. صحيح. okay، النتيجة الآن نتيجة نحن 1-1. حنروح نلعب الآن تحدي نطابق الصورة، يعني في 10 صور مرتين، لازم كل شاب وكل بنت يفتحوا صورة ويطبقوا على الصورة الثانية. تفضل روحي عند يعني تفتح الصورة تقلبها وتشوف صورة ثانية، تشوف إذا طابق تخليها وتروح للثانية، إذا ما طابق ترجع. بناتك. أنا حروح عند الشباب. يلا أسامة. okay guys، so بما اني انا ام البنات الحلوين، so رح احدد ترتيبكم. okay، اول شيء خلينا نبلش بلين. تعرفوا هذه اللعبة لعبتوها ولا لا؟ الفكرة كيف نرتب حالنا مثل ما نحن، شو رأيكم؟ احنا زي بعض على الله. هاي هاي ما كان ترتيبها في شيء. يلا خليها على الله، خليها على الله. بس احكي لكم شيء شباب وبنات، انه هذا التحدي على السكيتي، ممنوع على السكيتة، ممنوع تتكلم. okay؟ لو يتكلم على السكيتة يا جماعة. ممنوع. لحظة لحظة لحظة، هذه جابتها غلط، ارجعي. اوسي دروك أسامة جابها غلط، ارجع خويا العزيز. شيرين subscribe ثانية غلط، ارجعي شيرين. مين الحين خطيب؟ ايوه جاب الوحدة، نكمل. انا دركا شوف انا اغلط جماعة، غلطت انا واحدة. كمل الى الغبي. بعد خلينا شنو نتفرجوا. الزوجة كمل. هذا معلم ورانا ماما. let's go، زيد لي مورا. هذه ماكو شوف. هذه معلمة تاعي. يعني ها شوف شوف هنا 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 صراحة غشي يا جماعة. انا كان على بالي الصورة اللي جابها دروك هي هذه هنا، فجا هون قلت لها يعني مشي هذيك، فاهم؟ اسمع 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 شدد، عندك شدد، اسمع اسمع شدد. يعني قلت لها هذا صار غش، الحكم عم بيقول صار غش، لفها غير محسوبة، غير محسوبة. اللي قال لك صار غش، غشونا. اللي بعد هذه جات ربحتنا كاع، قوليت لكم سمحوا لنا. كانت هذه مع هذه، هذه مع هذه، زين هذه مع هذه، صايب قولها زوج. هذه مع هذه، هذه شابة يعني على شيطان يا جماعة. يلا يلا ايوا ربحوكم بنات. شيل شيل هذه مع هذه ربحونا، احنا شباب ربحونا. غبي غبي يا زلمة، هذا خسرنا. guys البنات فازوا 2-1. هيا دركا اللي بعديها. بالتحدي هاد في عنا سبيكة ذهب مع كل فريق. نحن جماعة هذه سبيكة ذهب حقيقية يا جماعة، هذه يعني اعتقد 10000 دولار ولا 20000 دولار شباب يعني سعرها. يحزروا عن طريق 3 أسئلة سبيكة مع مين. يعني البنات حيختاروا بنت تكون هي مسؤولة عن السبيكة، ونحن الشباب حنحدد واحد فينا هو حيكون مسؤول عنها. okay يلا كل واحد يروح على فريقه. يا جماعة احنا لازم نخيروا هذه السبيكة تاع الذهب نحطها عند واحد، وهم لازم يسقسونا 3 أسئلة، وهما غادي يحطوا عند واحد، واحدة منهم احنا نسقسوها بالثلاث أسئلة اللي نعرفوا عند السبيكة راهو. okay حابب احكي باسمي واسم الشباب انه نحن حددنا. okay يلا نحن جاهزين. بما انه كيفاش ما سرقتش؟ ليش ما سرقت السبيكة؟ يعني نسيت، ما خممت فيها صراحة. السؤال الأول خطيب حابب تسأله؟ يلا تفضل. هل سبيكة الذهب مع واحدة من عائلة بيوتي؟ سؤال طيحنا نعم 3. أو لا بدون ما نعم أو لا؟ والله نسيت مع مين هي. لا خلصوا. لا نعم أو لا، بسيطة. نعم أو لا. اسمع اسمع، قاعدين الحين يشوشونا. صح. نعم أم لا؟ لا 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 مرة مع هادوك اثنين. يا حي. okay يلا. هل السبيكة مع حدا متزوج أو مرتبط؟ تسمحوا لي أنا أجاوب شباب؟ لا. يعني بقاو عندنا 3. هل سبيكة الذهب مع شخص معه iPhone ذهبي؟ وهذه اختها هو يعرف ان عندها iPhone ذهبي. خلاص فزنا، قلنا لكم فزنا. لا. عرفنا مين. قالوا سؤال اسألوا. هل اللي معه السبيكة واقف جنب أسامة؟ حلو السؤال. سؤال صعب والله العظيم. لا. بيختوه. سؤالنا الثالث خلينا نسأل. والأخير، كيفكم؟ نحن كيفكم يعني عرفنا مين سألناهم كيفكم. هل كيفكم ولا؟ الحمد لله تمام. خلاص. يلا يلا اسألوا السؤال الثالث من عندكم. هل اللي معه السبيكة كيف بالكم عاد مرة انتوما؟ عندي سؤال، انتوما كيف بالكم عاد مرة في حنايا؟ عيونه ملونة؟ كيف بالكم عاد مرة؟ لا. okay. السبيكة ما راهش عندي. لين. نشوف. هل عندها لين ولا لا؟ استنى ادور. عندها عدلي. هلا لسه البنات ممكن يعدلوا. سبيكة الذهب مع برهوم؟ لا. يا الله كيف عرفتوا؟ كيف بالكم ها على برهوم ولا لا؟ لا برهوم قل لهم، قل لهم لو معك ولا لا. السبيكة الأرض معي. نعم هذا كان النيل. بما انه تعادل فريقنا حيبدل سبيكة شخص ثاني سؤال واحد، وانتم بدلوا السبيكة سؤال واحد فقط. okay 1.5 K let's go. تعالوا شبيبة. هما بدلوا السبيكة تداب حطوا عند واحد ثاني، ونحن بدلنا سبيكة عطينا عند واحد ثاني، وعندنا سؤال سؤال. هل سبيكة الذهب مع بنت فيكم تدرس حاليا؟ بدنا الجواب؟ لا. لا ماشي، تعالوا شباب. بلعتوا. ما تدرس. لا. هل الشخص اللي معه سبيكة الذهب سوري؟ يا هما كيف الثلاثة سوريين. يا اخي ما عم بيغشوا والله، عم تغشوا صح؟ عم تغشوا؟ في غش، في جاهزين غش. للجواب؟ عند ما في ميتكم راه، يعني السبيكة عند مين الحين؟ كلياتنا يعني. هل سبيكة الذهب مع سيدرا؟ قلنا هل سبيكة الذهب مع سيدرا؟ انتم ما عاد بتقولوا في ميزك عاد من راه، احنا عندنا في الشباب سبيكة الذهب عند مين؟ عندنا الشباب مين؟ بيدر. Yes. عاد سيدرا، ربحنا احنا دركا احنا. بعدين هم راح يجيبونا صح. باقي بعدين لسه يحزروا، باقي يحزروا. سبيكة الذهب مع برهوم. كانت عند اسامة، كانت عند اسامة. تعال جيبها جيبها جيبها. حافظتك حفظ. ليش؟ من أول ما بلشنا قالت هي مع أسامة. وليش ما سمعتوا لها؟ ثاني مرة بتسمعوا لمرتي لتفوزوا. Okay، هيك بتكون نتيجة 2-2. 2-2. ثاني التحدي الثاني، اللي يفوز يفوز. وصلنا الآن إيه، شنطة للجولة الحظ. الخامسة والأخيرة اللي حتحدد كل شيء. النتيجة الآن 2 للشباب واثنين للبنات. في عنا هون 10 شناتي، بس وحدة فيهم بتحدد الفريق الفائز. عليها winner و9 loser. حنعد 1 2 3، بعدين حنلخبط اماكننا، كل واحد يوقف ورا الشنطة اللي بحس فيها ال winner. هي الجولة مبنية تماما على الحظ. سالتهم قلت لهم انا ما بدي اغير، هل ممكن اروح لنفس الشنطة اللي عندي قدامي؟ هذه نفس الشنطة، كنت باغي اروح نفس الشنطة، كنت حاب ابقى في نفس الشنطة اللي عندي. 3 2 1، كل واحد يروح على لا، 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 الشنطة. لا. Direct راحت اديت لي الشنطة تاعي. كلياتكم اخترتوا حظكم. شفت مثل هذه مش عارف كاع مالها، direct رحت راحت الشنطة حقتي. في عنا 9 خاسرين وورقة واحدة بتربح الفريق. جاهزين؟ انا ضحكتني نارين يا جماعة، نكذب عليك يعني نارين يا جماعة ضحكتني. شوف كيف كنت اطالع فيها، يعني تضحكني لما تتكلم. كلياتكم اخترتوا شوف، شوف، شوف. حظكم. في عنا 9 خاسرين وورقة تبغيك توما توما توما، قلت لكم جفاف العاطفي. جات في مكاني قلت لها جبتها راها تشر لك. يا جماعة خلونا منكم جماعة. قلت لهم انا ببقى عندك، راحت. كل واحد يروح لا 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 راحت حقتي. قلت لها لا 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 لا، هذه مالها يا جماعة، هذه راح تشر لي جماعة، راح تشر لي. 9 عليك حرك فرحان. الى عشت اللحظة. جماعة انتم واعرين انتم، الله يهديكم جماعة والله العظيم. هنا بدينا بغينا نبدو كنا حابين نبدا من الاصغر الى الاكبر، والاصغر فينا هي هذه لين، بعدين لانا، بعد انا. comme par hasard يا جماعة، coïncidence. شوف انا انا رح ابلش، بس قبل ما افتح اشتركوا بقناة نارين واسامة. شكرا. يلا لين. بسم الله بسم الله. والله ما مخدومة يا جماعة، والله العظيم ما مخدومة. وش نسوي comment، سوي comment خفيف ظريف. شكون شاف الفيديو على جال بلال من الجزائريين هون؟ تعرف ايلاينر مثلا صدمة بلال فضيلي. جزائري ياكدوا لي على بلال، يحاول يهضر لهجتهم. بالله هاد بلال يحتفل معاهم. من اول وحدة، من اول وحدة. اللي قال لك مرة ولا انا معاهم، اللي قال لك مرة ولا من اللي اول وحدة، من اول اللي وحدة. قال لك مرة ولا معاهم. مصداقية والله. انا بانت لي ندير ايموجي واحد يبتسم aura، يعني ايموجي واحد يبتسم بس، يعني ايموجي يعني مليء من ال aura، يعني جماعة ايموجي مليء من ال aura، ابتسامة. يقولوا مين هذا اللي ابتسم هذا؟ Wow، هذا مين هذا اللي قاعد يبتسم هذا؟ هذا مين؟ Wow wow، فاهم؟ يعني ايموجي مليء من ال aura هذا الايموجي صراحة.